إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسنة والأمراء ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسنة والأمراء صحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظك مهما قدموك وراء ولزم الصمت إلا إن سئل تفقل لا علم عندي وكن بالجهل مستترا وحط رأسك واستغفر بلا سبب وقف على قدم الإنصاف معتذرا ولا ترى العيب إلا فيك معتقدا عيبا بدا بينا لكنه استترا وقل عبيدكم أولى بصافحكم فسامحوا وقولوا باللطف يا فقراء أو منكرام سجايا حيث ما نزلوا يبقى المكان على أثرهم عطرا أحبهم وأدرهم وأؤثرهم بمهجتي وخصوصا منهم نفرا أحبهم وأدرهم وأؤثرهم بمهجتي وخصوصا منهم نفرا وخذ بالمغرم الصب لأعتاب الكرام عسى أن يرحم صبي دموعا بانسجام عسى أن يرحم صبي دموعا